الذكاء الاصطناعي من ساعة ما دخل حياتنا وهو خلاها جميلة، سهلة، بسيطة، بنعمل شغل كتير فيها بأقل مجهود، وبنستهلك وقت بسيط جدا كنا بنستهلك ممكن أيام وأسابيع في حاجة تتعمل دلوقتي 5 دقايق. فالذكاء الاصطناعي فعلا سهل علينا حياتنا وطورها وأنجز شغل كتير، وبقينا نعتمد عليه كتير جدا في حياتنا. ولكن مع مرور الوقت اكتشفنا إن هو فيه شوية عيوب كده. من أهم العيوب دي الهلوسة، الهلوسينيشن، وده عيب خطير بيأثر على النتائج اللي بتطلع من الذكاء الاصطناعي، بيخليها ساعات أوقات كتير ما بتبقاش دقيقة، بيبقى فيها مشاكل في المعلومات نفسها. وهو بيبقى شكل اللي طالع حلو قوي وباين إنه جامد وباين إنه مفهوش غلطة، ولكن لما تيجي تراجع عليه وتبص بقى بنظرة عميقة شوية تلاقي إن في عك كتير. عشان كده أنا قررت إن أنا أديكوا الحل. الحل مش في الهلوسة، ولكن الحل في تجنب الهلوسة. يعني الذكاء الاصطناعي زي ما هو بيعمل أدوات بتاخد معلومات من كل حتة في العالم وتدور وتسيرش على النت، وممكن تعمل ديب سيرش وبحث عميق أكتر على أماكن تانية إحنا ما نقدرش نوصل لها. وكمان أنت ممكن ترفع له ملفات يقدر يبحث فيها. بالرغم من ده كله بيهلوس. هو الذكاء الاصطناعي عمل أدوات تانية ما فيهاش هلوسة. ليه ما فيهاش هلوسة؟ نعرف الأول الأداة اللي معانا. نوت بوك ال ام، فخر صناعة الذكاء الاصطناعي في 2026. هو بقى له سنتين يمكن، بس هو دلوقتي يعني أنا شخصيا يمكن دي أكتر أداة ذكاء اصطناعي بعتمد عليها. يلا بينا نبدأ الشرح وهتنبسطوا معايا النهارده. با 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 با. بص يا سيدي، النوت بوك ال ام ده يعني باختصار هو ذكاء اصطناعي طالعه من جوجل، او يعني جوجل لابس بالتحديد، وهي مختبرات جوجل. وجوجل بتعمل ادوات كتير بالذكاء الاصطناعي، منها جيميناي، منها نوت بوك ال ام، غير الموديلات اللي بتعمل صور زي نانو بنانا، والفيديوهات اللي بتعمل فيديوهات زي فيو 3. طيب نوت بوك ال ام باختصار كده هو الحل السحري لمشكله الهلوسه بتاعه الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي الطبيعي شات جي بي تي او جيميناي او حتى كلود او اجمد ذكاء اصطناعي في العالم مدفوع فيه اقصى باقه ممكنه بيهلوس. ده عيب فيه هو، لان انت لما بتطلب منه معلومات ومع سياق المحادثه وتطول منك وتطلب منه معلومات كتير وانبوتس كتير، بيبدأ يرضيك بأي شكل ويديك نتائج مهما كانت هي صح وغلط. الحل هنا نوت بوك الام. هو حاجة مغلقة على نفسه، ما بيخرجش بره الحاجات اللي انت بتديها له. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ان هو بيتحط له ادوات، يعني ان هو بيتحط له ملفات بيكملها جوه الاداه نفسها. الملفات دي بتقدر تتكلم معاها وتعمل معاها شات، معتمده على يعني نوع من انواع موديلات الذكاء الاصطناعي اللي هي الار اي جي، او الريتريفل اوجمانتد جنريشن، اللي هو التوليد المعزز بالاسترجاع. بمعنى ان انا بديله مدخلات محرك الاسترجاع اللي موجود ده في نوت بوك ال ام ما بيدورش غير في المصادر بتاعتك بس، ويقوم معتمد على جيميناي في توليد الشات المحادثة. فجيميناي هنا بيستخدم المصادر بتاعتك فقط كمرجع ليه في الموضوع ده، وما بيخرجش براها ابدا. ومن هنا ممكن يكون موضوع الهلوسه ده نقدر نقضي عليه، او نقدر نتحكم فيه ونقدر نعمله كنترول ونحجمه وما يفرض على المخرجات بتاعتنا ويأثر في شغلنا. طيب جميل. نوت بوك ال ام عباره عن ايه؟ نوت بوك ال ام لما نيجي نفتحه كده على الويب سايت بيفتح قدامنا 3 حاجات، 3 اقسام قدامنا.
قسم على الشمال اللي هو ده. القسم ده هو المسؤول عن إدخال المصادر. بنحط فيه مصادر، المصادر دي ممكن تبقى ملفات، ممكن تبقى فيديوهات، صوتيات، لينكات، مواقع، لينكات فيديوهات على اليوتيوب، ايا كانت الملفات دي. وفي الجزء اللي في النص هو الشات، موديل جيميناي عادي جدا بيتكلم معاك وبيسترجع مصادره من المصادر دي، او معلوماته من المصادر دي، ما بياخدش من حاجة تانية خالص. والقسم الثالث هو قسم الاستوديو، وده اللي بيعتمد على المفردات اللي هي في القسم الأول ده، ويديك أدوات كتير تقدر تستفيد بيها، مخرجات زي صوتيات، زي فيديوهات، زي انفوجراف، زي برزنتيشن، زي امتحانات، زي كويز، زي حاجات كتير. هي في الأساس أداة بحث علمي وأداة مذاكرة، وممكن نستفيد بيها في إن إحنا نعمل work flow أو مخطط تشغيلي. حاجات كتير إحنا ممكن نعملها زي صناعة المحتوى، زي مراجعة البيانات، زي الصحافة، زي الكتابة، زي حاجات كتير نقدر نستخدمها. طب إيه هي نوعية الملفات اللي ممكن تدخل في المصادر؟ ملفات كتير جدا. يعني أنت ممكن تكون أكتر من حاجتك. أنت ممكن تدخل له 50 ملف. يعني لو هنتوقع كده ان انت عندك 50 ملف بي دي اف عن موضوع معين وقصة معينة وبيانات كاملة، فانت بتدخل ال 50 ملف ده. ده في النسخة المجانية. لو انت معاك نسخة مدفوعة ممكن تدخل 300 ملف. طيب، هل الملف الواحد لو هو مثلا بي دي اف او ملف وورد او ملف دوكيمنت بيستوعب قد ايه؟ بيستوعب 500 الف كلمة، يعني حوالي 200 ميجا بايت. 500 ألف كلمة، يعني دي ممكن تكون كتاب كامل، كتاب كامل أنت تقدر تدخله على ملف واحد. طب هي الملفات المدعومة زي ما قلنا ملفات البي دي اف، النصوص، العروض التقديمية والمستندات. السر هنا في ان مش شرط بس ادخل الملفات دي. يعني لو انا ما عنديش الملفات دي، ما اقدر بكل بساطه ان انا اكسس عن الملفات اللي انا عايزها. يعني لو قدامنا نوت بوك ال ام هنا اهو، وفي الجزء اللي احنا عايزين ندخل فيه الملفات اللي هو الجزء اللي على الشمال ده، وفي هنا كده نعمل اد سورس. خلينا نعمل نوت بوك جديد، يعني ده واحد موجود اصلا، خلينا نكريت نوت بوك جديد. نعمل كرييت كده. هو فتح لي اول حاجه، فتح لي صفحه. اول ما فتح لي صفحه، هنقفلها عشان ما نلخبطش نفسنا. قدامنا اهو الواجهه بتاعه البرنامج. الجزء اللي على الشمال بنعمل منه ادخال للمصادر بتاعتنا عن طريق الزرار ده، اد سورسز. بدوس عليه كده، وهو بيقول لي لو انت عايز تسيرش الصفحه اللي فتحت لنا في الاول لو تفتكروا. لو انت عايز تسيرش، انت مش عارف اصلا المصادر اللي انت عايز تبحث عنها ايه، او اللي ما عندك ايه، ما عندكش مصادر ليها، ما عندكش ملفات للموضوع اللي انت عايز تشتغل فيه، فانت عايز تعمل عنه ريسيرش، او عندك الملفات. طب خلينا نبدا بالجزء الاولاني. انا عندي ملفات، انا عندي كورس معين مثلا كده. هاجي هنا وكورس اسمه ديجيتال ماركتنج بتاعي مثلا، انا عايز احط له الملفات دي. حوالي يعني 11 ملف. طيب، دوست اوبن. هو بكل بساطة طلع الملفات في الجزء اللي على الشمال ده. تمام. و ظهر لي هنا في الشات، بدأ يقرا الملفات. فبنستنى عليه شوية، وبالمرة ناخد رشفة نسكافيه، ونشوف بعد كده الملفات اللي نزلت عندنا. لما الملفات تنزل، ابدأ اعمل هنا، اتكلم معاه في الشات، وابدا اتكلم. نستنى لغايه ما الملفات تنزل عشان بس. زي ما احنا شايفين الملفات بتاعتنا كلها نزلت. ولو ناخد بالنا كده، الملفات كانت هنا كده. ده كورس ديجيتال ماركتنج، الفصول بتاعته كلها. وفي كمان ملفات اكسل فيها نتائج، وفيها يعني ارقام وبيانات. وكمان في بروجكت، وكمان في اندكس للكورس كله. فانا رفعت كل دول، نزل لي هنا في المصادر هنا.
الملفات كلها. فنقدر نشوف هنا كده الملفات موجودة اهي، واقدر ادلت منها حاجة واقدر اشيل منها اي حاجة. هو هنا كده اداني ايه؟ خلاصة كده لايه الموجود. طيب في من ضمن الموضوع يعني تعالى كده نسأله ايه هو ملخص الكورس. نعمل شات عادي جدا اكننا بنعمل شات جي بي تي. ولو تلاحظ هنا 11 سورسز موجودين اللي احنا رفعناهم، ودوست انتر. هو بيفكر وبيرجع يرد عليا. طيب انا لو عايز اساله على ملف واحد بس في الملفات دي، بشيل علامة الصح من عليهم كلهم. بس خلينا نشوف النتيجة اللي هيطلعها الأول وبعدين أسأله على الملف ده. قال لي كده الكورس بيقدم مسار تعليميا متسلسلا واضحا وفي كذا كذا كذا، الفصل الأول كذا والفصل الثاني كذا والفصل الثالث الكتابة الرقمية وتطوير الرسالة، الفصل الرابع إنتاج المحتوى المرئي، الفصل الخامس كذا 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 كذا. خلي بالك، شايف رقم واحد اللي جنب كل نتيجة، أو بلاش دي، شايف رقم اتنين، أو لما بتيجي تشاور عليها بيطلع لك الجزء اللي موجود في السورسز. بالمناسبه الملفات دي او الماتيريال اللي موجوده دي باللغه الانجليزيه. فهو لما تيجي تدوس هنا هو بيطلع لك الجزء اللي موجود في الملف الاصلي. يعني هو ما بيهلوسش، ما بيخترعش، ما بيألفش، ما بيفكرش يألف اصلا. هو ما عندوش حدود للتأليف. يعني هو ما يقدرش يخرج بره اطار الملفات دي. هو عمال يديني اجابات وحاطط لي المراجع بتاعتها من انهي ملف بالظبط، ونشوفها كده. طيب تعالى كده نسأله. اديني اديني ملخص لنتائج الطلبة مثلا. فأنا من ضمن الملفات زي ما قلنا إن في الميد تيرم ريزلت أو نتائج الميد تيرم. اديني هنا نشوف كده هيرد علينا. أنا على فكرة ما اخترتش ملف نتائج الطلبة، بس هو طبيعي المفروض انا طالب منه نتائج الطلبه فيروح لنتائج الطلبه. قال لي النتيجه النهائيه من 20، وفي اقل طالب جاب 18 و19، وفي حالات فرديه قبل زي واحد جاب 17. والدرجات دي بتدل على ايه؟ درجات الحضور والتفاعل كام، درجات الشائعه. واقدر اقول له اعمل لي تقرير من ده واطلعه لي وهقول لك ازاي دلوقتي. طيب انا عايز اساله عن مصدر واحد من المصادر دي. عادي جدا بقوم شايل الصفحة دي واقوم معلم على شابتر 5 مثلا واقول له ايه اهم قواعد في هذا الفصل. ولا قلت له الفصل الخامس ولا قلت له حاجة، هو حتى واحد سورس هنا وبيكلمني في الشات ده. الموضوع ده ممكن ينفعني كتير في حاجات كتير جدا. داتا تكون عندي وانا عايز اخرج منها معلومات. داتا تكون بقالها سنين عندي، مش عارف اجمعها، مش عارف انظمها. هو باختصار بيعمل ده. هو قال لي هو اللي طلع الكلام اللي موجود في المصدر، وكلمني عن أهم القواعد والمبادئ الأساسية في هذا الفصل. تتركز إيه؟ الاستراتيجية، تنسيق التنفيذ، أهمية الجدولة والتنظيم، اختيار القنوات والجمهور، وربط القنوات والمحتوى، وتنظيم الاستفادة الفكرية الناجعة من. يعني اداني ملخص، او اداني المطلوب. لو انا عايز اكلمه في اكتر من كده بكلمه. لو انا عايز اقول له اعمل لي ملخص للموضوع هيعمل ملخص. فده كده الجزء بتاع الريسورسز. طيب لو انا ما عنديش اصلا ملفات، يعني انا اساسا ما عنديش ملفات، نعمل ايه في الحاله دي؟ في الحاله دي انا بقول له هنا بقى بيجي موضوع السيرش او البحث في النوت بوك ال ام نفسه. طيب البحث ده بيجي ازاي؟ ان انا باجي هنا اقول له لو تعالى كده نمسح الملفات دي كلها. يعني تعالى كده نعمل delete all sources كده نجرب نشوف هو هيدلت ولا لا. طيب هو كده لازم يديليت ملف ملف. تعالى نعمل واحد جديد. تمام، هنقفل المربع ده عشان ما يلخبطناش. واحد جديد فاضي خالص اهو.
وأنا بدل ما هاجي هاعمل add source هنا وأكتب وأطلّع أو أعمل رفع للملف، آآ أو خلّي بالك هنا في ممكن يوتيوب، أحط اللينك بتاع اليوتيوب. يعني لو أنا عاجبني حلقة معيّنة من حد معيّن مثلًا، ممكن أفتح اليوتيوب كده بكل بساطة وأشوف أول فيديو يقابلني آخده أهو. ده إعلان بلاش، خلّينا ناخد ليالي الامتحان. ده إعلان ما لناش دعوة بيه، هناخد لينك اليوتيوب أهو ونحطه في الresources هنا كده. و آسف، آسف، هنعمل هنا هندوس على دي ويب سايت أو يوتيوب، يعني سواء ويب سايت أو يوتيوب لازم أدوس عليها هنا أهو عشان أحط لينك الفيديو. دوست على لينك الفيديو كده تمام، هو بيبدأ يحمل اللينك، بيبدأ بص اوتوماتيك على طول الفيزياء الحديثة وازدواجية الموجة والجسيم، أستاذ محمد عبد المعبود، وبيديني ملخص كده عن الموضوع ده. ممكن أقول له رتب لي أو لخص لي الفيديو في نقاط تعليمية بسيطة. خلاص على كده هو ياخد الفيديو ويلخصه. اقدر اضيف فيديو مع ملفات، اقدر اضيف فيديو مع ويب سايت، اقدر اضيف حاجات كتير مع بعض. خلينا نشوف السيرش اللي هيطلع. احنا كده عملنا واحد جديد خلي بالكم. طلع لي هنا الفصل الخامس ازدواجية الموجة والجسيم، إشعاع الجسم الأسود وعرفه، وبعدين تأثير كومبوتون وإثبات قوي. واضح إن دي درس فيزياء للثانوية العامة أعتقد، المطياف أو جامعة ممكن كلية من الكليات مش عارف. الفصل السابع الليزر. طيب هو مين المحاضرة؟ ما تيجي نسأله. المحاضرة دي موجهة لمين؟ يعني احنا ليه بنعتقد ان دي ثانويه عامه ولا كليه؟ ما تيجي نسال على طول. نوت بوك ال ام يشوف لي، يخش لي الفيديو ويشوف لي مين بيتكلم لمين بالظبط وبيوجه الكلام لمين. المحاضره دي موجهه لطلاب الثانويه العامه بقسميها العام والازهري في مصر لدفعه 2025 الذين يستعدون للامتحان نهايه العام في ماده الفيزياء. يعني من الاخر المحاضره دي من غير ما اقرا العنوان بتاعها كده واضح ان هي اختصار او تلخيص لمراجعه اخر السنه لطلاب الفيزياء. طيب خلي بالكم من نقطه مهمه جدا. اكتر اداه ذكاء اصطناعي بتخش ملفات اليوتيوب وتفتح من جواها وتقرا اللي جواها وتشوف الصور اللي جواها وتحللها مظبوط هي جوجل، لان طبيعي ان اليوتيوب بتاع جوجل. فلو جيت خدت لينك الفيديو ده واديته لشات جي بي تي او كلود، هو مش هيقدر يقرا الفيديو، هو ممكن يقرا العنوان وممكن يقرا الوصف، اكتر من كده ما يقدرش يخش جوه الفيديو الا لو انت عملت ترانسكرايب. يعني خدت الكلام اللي معمول على الفيديو، لو صاحب الفيديو عامله، بتاخد الكلام ده في ادوات بتعمل كده وتديها لشات جي بي تي، هو بيحلل الكلام ده برضه ما بيحللش الفيديو. مين اللي بيعمل كده؟ جوجل. جوجل بادواتها دي اللي هي جيميناي، اللي هي نوت بوك ال ام، اللي هي كل ادوات جوجل، لان جوجل معاه اكسس على كل الفيديوهات البابليك طبعا، ما يقدرش يخش على فيديوهات. فميزه ان انت تستخدم اي اي جاي من جوجل بيفتح لك اليوتيوب على مصراعيه، بالاضافه ان جوجل نفسه جوجل بتاع البحث معاه. فهو افضل ادوات الذكاء الاصطناعي في الريسيرش والمرجعيات الاونلاين من وجهة نظري المتواضعة هو جوجل بأدواته اللي هي جيميناي، نوت بوك ال ام، وحتى جوجل اي اي ستوديو. طيب نرجع تاني، ومش عايزين بقى الفيديو ده خلاص، احنا عايزين نمسح الفيديو ده مش عاجبنا. ماشي، انا عايز ابحث عن موضوع، تعالى نمسح كمان الشات ده. نمسح نيجي كده ديليت شات هيستوري. انا كده معايا ملف جديد، يعني نقدر حتى ايه نحط فيه من الزيرو. طيب انا دلوقتي عايز آه، اعمل بحث عن حاجه معينه. الحاجه دي انا بفكر اتكلم فيها واحضر فيها دراسه او احضر فيها حلقه فيديو
أو أحضّر فيها podcast أو أحضّر فيها محاضرة هاقولها قدّام الطلبة لو أنا مثلًا مُدرِّس أو محاضر، أو أنا هاحضّر فيها حاجة هاناقش فيها أصحابي، أو أنا عايز أتعلّم، عايز أتعلّم علم جديد. تعالَ نكتب كده الأكلات المصرية القديمة، ونعمل إحنا كتبنا فين؟ كتبنا في الsearch ركّز معايا، إحنا كده ما ضفناش source لأ، إحنا كده هنعمل في الsearch هنا هنكتب الموضوع اللي إحنا عايزينه، اللي هو الأكلات المصرية القديمة. طب ده موضوع عام، ما تيجي نخصّصه أكتر، المستمرة حتى الآن. طب نخصّصه أكتر، تعالَ نشوف هو هيعمل لنا بحث عن إيه، ونشوف اللي هيطلّعه ونختار منه، ممكن نختارهم كلّهم، ممكن نختار يعني أقل، وندوس على enter. بيبدأ هو يsearch في الإنترنت على كل الملفات والمراجع اللي بتتكلم عن الموضوع بتاعي ده من قريب ومن بعيد أو حواليه أو جايبة سيرته، فجاب لي هنا مجموعة ملفات كتيرة أهي، ممكن أعمل لها import. الزرار ده أهو هادوس عليه import، نزّل لي كل الملفات. ممكن أفتح دي كده شوية عشان أشوف الملفات براحتي، دي عبارة عن لينكات، يعني هو جايب لينكات. طب أنا عندي كتاب بتاع واحد صاحبي عن الموضوع ده، أضيفه، أعمل add source وأضيف الملف، أشوف الملف اللي أنا عايزه وأضيفه، تمام. طيب هو نزّل لي الsource ده، طيب أنا مش عاجبني الملفات دي كتير ومش عاجباني، وممكن هو جابها بسرعة، يعني ما خدش وقت في الموضوع ده، فممكن نعمل بدل ما هو الdefault بتاعه أو الطبيعي بتاعه على الfast research. طب هو جاب الملفات هينزّلها، ينزّلها إيه؟ يعني جايب مقال من مصراوي، جايب مقال من صدى البلد، جايب اليوم السابع، لا، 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 أنا عايز حاجات أكاديمية أكتر شوية، أنا عايز sky news عربية، جايب مقالات من البرامج. لمّا تيجي كده نغيّر الموضوع ده ونبحث نعمل deep search أو deep research المسمى بتاعها الصح يعني. يعني كلها أسماء سميتموها والسيرش من الريسيرش مفرقتش كتير، بس بقى عشان هيبرد. تمام، ندوس على ديب ريسيرش والأكلات المصرية القديمة المستمرة حتى الآن وعملنا ديب ريسيرش. كمل على دول، كمل على دول، مفيش مشكلة، عايز تمسحهم تمسحهم واعمل واحد جديد واعمل ديب ريسيرش. خلينا دلوقتي نعمل حبة جداد في الديب ريسيرش. هو هنا هياخد وقت شوية ويتأخر علشان هو هنا بيعمل ديب ريسيرش، بيتعمق أكتر في البحث بتاعه، بيجيب ملفات أكاديمية، ملفات بحثية، أوراق بحثية علماء عملوها، ناس ناقشت رسائل دراسية في الدراسات العليا عن الموضوع، بيبدأ يحفر بقى يدج جوه الإنترنت يجيب ليك أعمق حاجة تخص الموضوع. فلو رجعنا تاني للبرزنتيشن، عقبال ما هو يسيرش لان هو هياخد وقت شويه، فهو ده الديب ريسيرش. لو انت ما عندكش مصادر، لو انت عايز تبحث دايما ابحث بالديب ريسيرش، ما تستخدمش الفاست ريسيرش. طيب زي ما قلنا ان في الدردشه بتاعته هو بيعتمد على المصادر، ومش بس كده بيجيب لك كمان الجزء اللي جابه من المصدر موثق وما بيخرج من الموضوع خالص. وقلنا إن التحكم في السياق والتحكم في في الكلام، طريقة الكلام والchat مع مع notebook LM ما بيخرجش برّه الملفات دي بأي شكل من الأشكال. طيب أنا لو عايز هنا في نقطة خطيرة جدًا وحركة صايعة أوي، أوي، أوي. لو notebook LM ما بيعرفش يكتب حكايات، ما بيعرفش يكتب مقالات، لأن هو مش متدرّب على المقالات، هو متدرّب على الملفات اللي أنا مدّيها له بس. أنا مثلًا صانع محتوى، عايز أعمل محتوى جديد عن الأكلات المصرية في الحديثة أو القديمة المستمرة حتى الآن، والnotebook LM هو بيرد على الأسئلة أكن إيه واحد فتح الكتاب وبيغش منه ويدّيه. طب أنا لو حبيت أقول له اعمل لي بوست فيسبوك عن الموضوع ده أو سكريبت فيديو عن الموضوع ده،
هو هيجيب منين؟ هو مش لاقي حتة يجيب منها، فبيضطر إيه؟ بيضطر يحط لك اللي قدامه. هو إيه اللي قدامه؟ كتب أنت رافعها له. طيب ما انزل ملف، او انا اكتب ملف، او انا اكتب صيغه، او اخش على الانترنت، او على شات جي بي تي، او على جيميناي، اقول له اديني فريم ورك لكتابه سكريبت فيديو بطريقه مثلا الباس اللي هي البروبلم اجيتيشن سوليوشن، اللي هو مثلا لو انا بعمل سكريبت فيديو بقول المشكله وبعدين استفز الشخص ده في المشكله بتاعته وبعدين اديله الحل. يعني مثلا انت ظهرك بيوجعك، انت محتاج مرهم، المرهم ده اسمه كذا كذا كذا، ده انا اديته المشكله والحل على طول. لا طب فين الاستفزاز؟ لا ممكن اعمل سكريبت ان انا ظهرك بيوجعك وكمان ما بتعرفش تشيل اطفالك وتلعب معاهم وبتقعد على اللابتوب اوقات كتيره، ما بتعرفش تنام كمان وانت سايق، السواقه ساعه ما بتزودش عن كده لان ظهرك ما بيستحملش. عشان كده في حل للموضوع ده، المرهم الفلاني هو اللي بيحل المشكله دي. طيب هل نوت بوك ال ام متعلم او متدرب الحته الصايعه دي؟ لا. فانا اعمل له ملف وارفعه مع المصادر يخليه، انا عايز الخارج بتاعي ايه؟ عايزه فيديو يبقى انا ادربه على كتابه سكريبت فيديو، عايزه بوست ادربه على كتابه بوست، عايزه مقال لينكد ان وهكذا. فهنا دي نقطة الحتة الصايعة اللي أنا بقول لكم عليها، اللي هي مهمة جدا. أنا بستخدم حاجات زي دي كتير، وناس بتستخدم نوت بوك ال ام ما بتعرفش تخرج منه الخارج. نعمل براند ايدنتيتي كامل، تسويق كامل، محتوى كامل لشركات معينة أو مؤسسات معينة أو كيانات معينة حتى لو فردية، بنوت بوك ال ام بس نفهمه ونفهم بيشتغل ازاي وبيخرج لنا ايه وممكن يساعدنا في ايه وانت تاخد منه. مثلا انا بقول لك شخصيا 90% من وقتي على الاي اي بستخدم فيه نوت بوك ال ام. طيب تعالى نرجع نشوف الملفات اللي نزلت في الديب ريسيرش اخبارها ايه. نوت بوك ال ام هنا ورانا كده ملفات كتير، طب نعمل لها امبورت. هو نزلهم على القدام، بس هنا الموضوع اعمق شويه، جايب لي مقالات اجنبيه. طبعا بما ان الموضوع يخص مصر، فهو طبيعي ان هو بيدور في المقالات المصريه والصحف المصريه. لو الموضوع معلومه عالميه شامله هيبدا يدور في المقالات الاجنبيه اكتر. فانت شوف انت بتدور على ايه بالظبط وعايزه ايه، نقي بقى من هنا الريسورسز. هو جاب لك كميه ريسورسز، بص بقى كمان جاب لك فيديوهات. يعني دخل اليوتيوب دور على حاجات شبه اللي انت عايزها. هات لي ديب ريسيرش في اي اداه اي اي بيجيب من اليوتيوب، مفيش، مش هتلاقي. تمام. وجاب لك من ويكيبيديا، يعني لو شايف هنا اهو انا بس عامل لك هايلايتر، جايب لك من اليوتيوب وجايب لك من ويكيبيديا وجايب لك من اماكن كتير. وفي مواقع اجنبيه بدات ديب ريسيرش يجيب لي حاجات اعمق بشكل قوي عن الفاست ريسيرش. عشان كده كل ده احنا بنحضر المصادر بتاعتنا عشان اتكلم معاها اخد منه شويه حاجات. طيب انا لو حبيت بقى اضيف الفريم ورك بتاع الكتابه، طريقه الكتابه بتاعتي وكتابه البوستات او الفيديوهات، بعمل ملف جديد وبحطه هنا واجي بقى في الشات اقول له اعمل لي فيديو، سكريبت فيديو بناء على المصدر رقم كذا عن الموضوع بالكامل. يبدأ هو يتبع الفريم ورك اللي انا مديهوله ويكتب السكريبت الفيديو بالطريقه اللي انا كتبتها بالظبط، اللي انا اديتها له. اديته قيود معينه، اديته مده للسكريبت، اديته طريقه للسكريبت بالعاميه المصريه، حطيت له فيها اسلوبي مثلا بالكلام او شويه كلمات معينه انا بحب اتكلم بيها. هو هياخدها ويعمل السكريبت ده. بس على كده كل حاجه، عايز بوست فيسبوك، عايز محاضره، عايز كل ده نقدر نعمله. طيب تعالى نرجع كده للبرزنتيشن ونشوف ايه اللي ممكن نكمله نستفيد بيه واحده واحده من غير ما نعمل تخمه في المعلومات. نوت بوك ال ام سهل جدا جدا جدا، ولكن عايز يتفهم. مرحبا بك في الاستوديو.
هنا بقى السحر، السحر الحقيقي اللي نوت بوك ال ام شاطر فيه. الاستوديو اللي هو الجزء الثالث اللي احنا قلنا عليه على اليمين، هنرجع له عشان نشتغل عليه عملي فعلا. بس بيعمل ايه الاستوديو ده؟ بيقدر يعمل حاجات كتير، منها اول حاجه الاوديو اوفر فيو. بيعمل لي بودكاست حواري بين اتنين بيتكلموا مع بعض بأي لغة انت عايزها. عايزها بالانجليزي يتكلموا بالانجليزي. بالمناسبة دي طريقة حلوة قوي لتعلم الانجليزي. يعني لو في موضوع حلو لقلبك وانت بتحبه وبتسمعه بالانجلش فانت هتحب تسمعه. طيب انت عايز الاوفر فيو ده او البودكاست ده بالعربي، خده بالعربي هيطلعه لك بالعربي. لو عايزه بالمصري، بالمصري هيطلعه لك بالمصري، باللغة العامية المصرية. اتنين بيتكلموا مع بعض وبيقلشوا على بعض وبيهزروا مع بعض وبيدوا وبيعلوا على بعض وبيتكلموا في الموضوع، بيناقشوا المصادر اللي انت حاططها بالظبط، بيدوك الخلاصة التعليمية فيها. فانت لو عايزه بأي لغة تقدر تعمل ده. مش بس كده، لا كمان تقدر تعمل فيديوهات. يعني نوت بوك يعمل لك فيديوهات عن المصادر بتاعتك. الفيديوهات دي طبعا بتبقى معموله بموديل فيو 3. الفيديو ده عباره عن ان شخص بيتكلم، هو مش ظاهر صوته، هو اللي ظاهر، وفي فيديو بيشرح ايه اللي بيقوله بالظبط الشخص ده. يعني ممكن نقول الفيديو ده هو مش اللي هيحقق احلامك قوي في ان هو يعني يبقى فيديو سينمائي وفيه مشاهد عالية وانيميشن عالي. هوريك نموذج منه، ولكن هو فيديو تعليمي. يعني ممكن يكون زي سلايد شو بيوضح لك الراجل بيتكلم في ايه بالظبط. والراجل بيتكلم اكنك بتسمع يوتيوبر برضه بكل اللغات، انجليزي عربي حتى العاميه المصريه. في اوبشن جديد كمان نزل في نوت بوك ال ام، لسه بقاله ممكن شهرين ثلاثه، على اول 26 تقريبا، ان هو بيعمل فيديوهات سينمائيه. الفيديوهات السينمائيه دي هوريها لكم، بيبقى فيها شويه انيميشن وفيها شويه مشاهد متحركه، مش صور ثابته بتتحرك وخلاص. ولكن العيب اللي في الفيديوهات السينمائيه دي ان هو مازال باللغه الانجليزيه بس، فانت لو عايز حاجه بالعربي مش هتنفع تاخدها بالفيديوهات السينمائيه. بيعمل كمان، لو رجعنا هنا تاني للخطوه اللي فاتت دي، بيعمل كمان برزنتيشن. بيعمل برزنتيشن كامله من ممكن توصل ل 20 سلايد. انت لو ما قلتلوش، لو ما حددتلوش عدد السلايدات، هو هيطلع لك 10 15 13، لكن هو انا يعني بالتجربه يقدر يوصل لغايه 21 22 سلايد. ده عدد حلو قوي بالذكاء الاصطناعي، بس السلايدات دي بتطلع صور. هوريكم بتتعمل ازاي. مش بس كده، بيقدر يعمل كمان ادوات شرح كده ومذاكره لطيفه زي الفلاش كاردز. لو عارفين الفلاش كاردز هنشوفها. بيديك اسئله واجوبتها وانت تختار الاجابه دي ولا دي. ولو مش فاهم بتعمل اكسبلين، بيوضح لك الموضوع. ممكن تعمل امتحانات، ممكن تعمل مايند ماب للموضوع كله. في حاجات حلوه جدا تقدر تعملها بالنوت بوك ال ام. كنت ممكن تاخد فيها وقت طويل جدا حتى لو بالذكاء الاصطناعي، هتاخد فيها موضوع كبير قوي يعني. طيب تعالى كده نرجع للنوت بوك ال ام ونخلينا في واحد كده احنا كنا عاملينه. الجزء بتاع الاستوديو هو اللي على الشمال ده. طيب اول حاجه السلايد ديك اللي هي البرزنتيشن. السلايد ديك دي البرزنتيشن. الاوديو الاوفر فيو اللي هو البودكاست اللي انا قلت لكم عليه. مايند ماب بيعمل مايند ماب. تعالى نعمل كده مايند ماب ونشيل نخليه يشتغل فيها. والفيديو اوفر فيو احنا عاملين هنا فيديو، لا مش عاملين. آه، خلينا في النوت بوك الثانيه. تعالى هنا كده ونشوف احنا كنا عاملين نوت بوك على نوت بوك. يعني انا محضر الفيديو اللي انا بكلمك فيه ده. هو انا حقيقه انا مذاكر النوت بوك الان كويس جدا وبستخدمه كتير جدا واقدر اشرحه من غير البرزنتيشن دي. ولكن انا حبيت اعمل تدريب عملي وفعلي واقعي ان ممكن اعمل برزنتيشن اللي انا بعرضها عليكم دي معموله بنوت بوك ال ام. والورك فلو ان انا نزلت مصادر، انا ما كانش عندي مصادر.
أنا كتبت هنا في الsearch كل الكلمات المفتاحية اللي أقدر أبحث فيها عن أي حد بيشرح notebook LM والمصادر الرسمية بتاعته من الجزء بتاع المصادر هنا، وجمّعت شوية مصادر حلوة كده، على أساسها عملت كذا حاجة. يعني هنا ده الaudio overview. خلينا نكمل الأول إيه اللي بيعمله نوت بوك ال إم. ممكن يعمل ريبورتس من الزرار ده، ممكن يعمل فلاش كاردز. تعالى نعملها عشان نشوف شكلها ونعمل ريبورت برضو. خلينا نختار أي حاجة بريفنج دوكيمنت، وممكن يعمل انفوجراف كامل، وممكن يعمل كويز. أنا بدوس، خلي بالك أنا كل واحد بدوس فيهم. وممكن يعمل داتا تيبل. تعالى بقى نشوف الخرج اللي بيعمله، بس ناخد واحد نسكافيه عشان برد قوي يعني بصراحة. ميرسي. فادي كده مثلا الحاجات اللي هو عملها، وهقول بالظبط اتعملت ازاي بالتفصيل الممل. تعالى نفتح كده، ده سلايد ديك او برزنتيشن. هو طلع لي كذا واحدة، وانا اخترت واحدة بصراحة. يعني انا بحب الستايل الكولاج، فانا طلبت منه ان هو، هقول لك اطلب منه ازاي لان دي مهمة جدا. طلبت منه ان هو يعمل لي سلايد ديك او برزنتيشن عن نوت بوك ال ام، وشرح مبسط ليه، فهو عمله لي في 21 سلايد. طيب عمل لي ايه تاني؟ عمل لي الاوديو اوفر فيو البودكاست. تعالى نسمعه كده ونشوف يعني طريقته ايه وشكله ايه، ممكن نستفيد منه بايه. قبل ما افتح الفيديو ده وقبل ما اتكلم في الموضوع بتاع نوت بوك ال ام، عملت الاوديو اوفر فيو ده، وكنت بسمعه وانا يعني بفطر، وانا بشرب الشاي، وانا بلبس هدومي. هو مدته على فكرة كبيرة مش قليلة، يعني مدته 22 دقيقة، طويل. فاللي هو هيفهمني ايه الموضوع ويفكرني بحاجات. سؤال معين من 3 أبحاث محددين بس. يعني باعمل فلتر جايبه من الاخر، هنخلينا من الاول. تخيلوا معانا المشهد ده. ايه رأي الناس لو كان في مساعد شخصي قاعد طول اليوم يقرأ مئات الكتب، الأبحاث المعقدة، تقارير الشغل اللي ما بتخلص، وحتى تفريغات فيديوهات يوتيوب الطويلة؟ يا ده هيكون منقذ بصراحة. بالظبط. المساعد ده مش بس بيقراها، ده بيحتفظ بكل حرف فيها في ذاكرته من غير ما ينسى أي تفصيلة. والأهم من ده كله إنه يقدر ايه رأيكم؟ يعني انا شايف على فكرة 22 دقيقة، 22 دقيقة البودكاست. لو عايزه اقل من كده هنعمله اقل من كده. فانا شايفه مفيد جدا، يقدر يساعدني في اي حاجة انا بحضرها. يعني انا بدي محاضرات في الجامعة، فقبل ما اروح وانا رايح في الطريق في عربيتي بعمل اوديو اوفر فيو زي ده واسمعه. اوكي انا معايا الماتيريال ومحضر الماتيريال، وانا اصلا يعني كونسلتنت في الديجيتال ماركتنج وكل حاجه. بس عارف انت لما تبقى بتصدر المحاضره اللي انت هتديها، وبتعمل كده ريفيجن، ودماغك تشتغل في اللي انت هتقوله، انت ادائك هيختلف. تقريبا الفيديو اللي انا بعمله دلوقتي ده مفهوش مونتاج كتير، انا مش قاطع الكلام، انا بتكلم بدون قطعات. ودي حاجه انا بدرب نفسي عليها الايام دي على فكره. باحاول أعمل فيديوهات من غير سكريبتات ومن غير ما أعمل مونتاج كتير. باتدرب على، يعني هي صعبة، بس باحاول أدرب نفسي عليها. لو حد عنده يعني اقتراحات إزاي أحسّن نفسي في الموضوع ده أكتر، يا ريت يقول لي. بس أنا شايف نوت بوك LM من الحاجات اللي خلّتني أحسّن نفسي في الموضوع ده، لإن أنت لمّا بتتكلم عن محاضرة أو مناقشة أو تيجي تشرح حاجة، لو أنت محضّر لها كويس وفاهمها كويس جدًا، تتكلم بطلاقة. بعكس إن أنت تقعد تتعب نفسك في إن أنت تكتب سكريبتات وتعمل تيلي برومتر أو أوتو كيو عشان تقراها، وتيجي تقراها. أنا جربت ده، بتلخبط، الأداء بيكون وحش، شكلي بيكون باين قوي إن أنا بقرا حاجة من على الشاشة. فما كانتش أحلى حاجة. أنا مقرر من فترة طويلة إن أنا أتكلم بطلاقة وأتكلم بدون ما أقرا حاجة. طيب ده السر في إيه؟ السر في التجهيز والتحضير والتركيز الشديد في اللي أنت بتقوله. لازم تكون أنت فاهم اللي أنت بتقوله، لازم تكون أنت مُلِم باللي أنت بتقوله. أنت بتدّي معلومة للناس، لازم أنت تكون فاهمها أكتر منهم 100%. full capacity information لازم تكون جوّه دماغك فاهمها عشان تدّيها للناس. طب طريقة الإلقاء
دي تدريب بقى، انت بتسمع حقيقه البودكاست الاوديو اوفر فيو ده بيساعدني في ان انا ارتب افكاري. هم بيتكلموا بطريقه حلوه بتعجبني. تعال نشوف ايه تاني يعني ممكن نستفيد منه. ده فيديو على فكره. تعال نشوف الفيديو. عملته برضو على نوت بوك ال ام، بس يعني عملته كده فور فن، لكن الاساسي كان معايا الاوديو اوفر فيو. تعال نشوف الفيديو بيشتغل ازاي. كتير مننا سمع أو يمكن جرب أداة نوت بوك ألم من جوجل، بس الحقيقة إن أغلبنا بيستخدمها بشكل سطحي جدا، مع إن الأداة دي فيها إمكانيات ممكن تغير حقيقي. طريقة شغلنا تماما. النهاردة هنكتشف مع بعض إزاي نحولها من مجرد مساعد بحثي لمحرك إبداع حقيقي. المقولة دي بالظبط هي ملخص كل حاجة. لو الاستخدام واقف عند تحميل ملف وأسئلة بسيطة يبقى فايتنا كتير قوي. في الشرح ده هنشوف ازاي نعدي المرحلة دي ونوصل للعمق الحقيقي اللي بيخلي الأداة دي مش مجرد أداة بتجاوب، دي أداة بتبدع. طيب خلينا نبدأ من الحتة اللي أغلبنا عارفها، فكرة إن الواحد يرفع ملفاته سواء مقالات أو كتب أو ملاحظات طيب ويبدأ يسأل الأداء وتجاوب عليه. ودي طبعا حاجة عظيمة انا مش عارف هو الفيديو اتسجل ولا لا، بس يعني اعتقد الديسكتوب اوفر فيو عارف. بس يعني لو ما اتسجلش هعمله لكم في المونتاج. آه خلاص ده كده الفيديو. نقفل من هنا كل المخرجات بتاعت ال- الاستوديو اللي بتخرج من المصادر اللي موجودة في الجزء اللي على الشمال، بتخرج هنا على طول بدون ما تعدي على الجزء بتاع الشات. يعني انا بطلب على طول الحاجة من هنا. لما دوست على الحاجة على طول طلعت لي وهي بتعمل جنريتنج اهي. طيب لكن لما اجي ادوس على السهم الصغير ده كده اهو، ببدأ اتحكم اكتر في شكل المخرج. يعني هنا باجي اختار اللغة، عربي ولا عامية مصرية ولا ايه بالظبط. خلاص انا اخترت عامية مصرية. عايزه شورت ولا ديفولت؟ شورت ده ممكن يطلع 10 دقايق، ديفولت ممكن يطلع اكتر من 10 دقايق، 20 دقيقة، 15 دقيقة على حسب. حابب تقول له حاجة معينة، اتكلم عن ادوات البرنامج وطريقة استخدامه اكتر شوية من فوائده مثلا، هيتكلم في الموضوع ده. طب انت حابب شكل ديب دايف ولا شكله بريف يعني مختصر، ولا كريتيك ولا كريتيك اللي هو نقدي، ولا ديبيت اللي هو نقاشي؟ فانت مثلا لو انت في عندك موضوع يعني عايز تطلع فيه القطط الفطسانه زي ما بيقولوا، عايز تطلع فيه نقاط نقديه معينه تخدم هدف معين في دماغك، فممكن تختار الكريتيك دي، اللي هو النطق اللي مش عارف انا بنطقها صح ولا لا. يعني كريتيك ولا كريتيك يعني اعتقد مش عارف. بجربها على جوجل ترانسليتور وتتحكم في الموضوع وتكتب هنا البرومبت بتاعك وتدوس. نفس القصه في السلايد ديك. هتيجي هنا السلايد ديك تختار اللغه بتاعت لو تاخدوا بالكم انا هنا عامل برضو، انا مختار العربي ولكن هو بيكتب انجليزي. هو مش بمزاجه على فكره، كتب انجليزي. انا قايل له دعم المصطلحات الهامه باللغه الانجليزيه، وكاتب له صمم بستايل الكولاج. يعني انا بحب الستايل ده بصراحه، فيعني هو صمم بيه. ف انت بتتحكم في كل حاجه في الموضوع السرد او المخرجات اللي بيطلعها خلينا هنا احنا خرجنا من الفيديو عشان لسه دي من زمان. نفس القصه بشوف برضو اللغه. خلاص انا حتى عربي، بشوفه هو قليل ولا طويل زي ما قلنا. هنا يعني البريزنتر سلايد وفي ديتيلد سلايد. البريزنتر سلايد ده لو انا اخترته هيطلع لي الفيجوال اكتر شويه والكلام قليل شويه. لو انا حابب الديتيلد بيديني تفاصيل اكتر في الكلام والطرح، يخدم على اللي انا بشرحه. فانا دايما بختار اللي هي الديتيلد دي. لو انت عايز تعمل بريزنتر فانت تعمل برزنتيشن مش عايز فيها نصوص كتير وكلام كتير، انت بتوضح حاجه معينه بالعنصر البصري، وانت بتتكلم وبترتجل في الباقي، مش عايز الناس تشوف كلام كتير على السلايدات. ده بالنسبه للسلايد ديك. الفيديو نفس القصه. لو اخترنا سينماتيك مفيش هنا لغه، في بس برومبت نقدر نقول له
أنا عايز الفيديو ده بيتكلم عن كذا، ليه فيه أبطال أو مش أبطال، أو الشخصية اللي بتتكلم تكون باينة، أو في زمن المصريين القدماء، أو في زمن السايبر بانك، أو ستايل بشكل معين. بكتب ده كله هنا. ده في السينماتيك. طيب لو انا عايزه مختصر بدوس على بريف، لو انا عايزه اكسبلينر بدوس على الاكسبلينر بيبقى اطول شويه، فدايما انا بختار اكسبلينر عشان الفيديو يبقى طويل. بريف واكسبلينر نفس الاوبشن بتاعته. اختار اللغه، انا اخترت العربيه. لو انت عايزه هو ينوع ما بين الصور، سيبها اوتو سيلكت. لو انت عايز ستايل معين من الصور اللي بتتعرض، اعمل كاستم واكتب. لو انت عايز حاجه من الحاجات اللي موجوده جاهزه اختارها، بس انا دايما بختار اوتو سيلكت عشان هو كده كده الفيديوهات بتاعته بتبقى يعني سطحيه جدا، ما بتبقاش فيها تفاصيل رؤيه كتير وايقونات وبتتحرك وموشن جرافيك وكده، فما تشغلش بالك قوي بالموضوع. الحقيقه انا نادرا لما بعمل فيديو، انا بعتمد دايما على الاوديو اوفر فيو، هو يعني الاداه السحريه الاساسيه في النوت بوك الام. وبدوس بكتب الستايل بتاعي او بكتب التعليمات اللي انا عايز اديها له، وبدوس جنريت. تمام. نفس القصه لو انا عايز ريبورت ده يعني دوكيمنت مكتوب، اديني اسماء الفصول، لخص لي الموضوع في بوينت معينه، او اديني ستادي جايد، او اديني بلوج سبوت، او اديني كونتنت استراتيجي، او اديني تكنيكال ايفالويشن، او اديني ديسيجن جايد. شوف انت عايز ايه مكتوب. هو زيه زي الشات، بس هنا بيبقى بشكل منظم ومرتب ومتقدم اكتر. تمام. هو لسه هنا بيعمل حاجات احنا كنا طالبينها منه عشان اوريها لكم. الفلاش كاردز نفس القصه، لما بتخلص هوريكم بتتعمل ازاي. انت عايزها ايه؟ فلاش كاردز دي كروت بتطلع كده، وانت بتختار اسئله. راجع مثلا انت حاطط المنهج، طالب في ثانويه عامه حطيت منهج الفيزياء كله، عايز تختبر نفسك، بيطلع لك سؤال فيه اجابتين، انت بتختار دي ولا دي، وبيقول لك الصح ايه. ولو عايز توضح الموضوع بتعمل اكسبلين وتحط توضح. طيب ايه تاني؟ ممكن اعمل كويز، احط تعليمات الكويز ويطلع لي كويز كامل. لو انا محاضر وعايز اختبر الطلبه يطلع لي كويز كامل. لو عايز اعمل انفوجرافيك ده بيطلع زي السلايد شو كده، اسف زي البرزنتيشن السلايد ديك، ولكن صوره واحده فقط. هو ممكن يطلع لي آه، انفوجرافيك عن الموضوع كله، صوره واحده بس. عايز اعمل داتا تيبل، لو انا عندي بيانات كتير وعايز انظمها في اكسل شيت، ممكن اطلب منه ده يحط لي اسماء العملاء ومرتباتهم وعناوينهم والاي دي بتاعهم وكل ده في جدول، ويخرجوا لي في اكسل شيت، وانا معايا بقى ملفات كتير بقى بتاعتهم وكده، هو ياخد منهم الكلام ده ويخرجه لي. واعتقد ان الاستوديو ده مش هيقف على كده، في تحديثات، لان هو اصلا بدأ بثلاث ادوات بس. يعني هو بدأ بالاوفر فيو والسلايد ديك والكويز، وبعد كده بدأ يزيدوا واحده عن واحده عن واحده لغايه ما وصلنا لده. اخر حاجه زادت هي الداتا تيبل. اعتقد ان هم هيزودوا في المستقبل حاجات تانية تساعد في النوت بوك ال ام ان هو يعتمد على المصادر ويديك مخرجات ليها معنى وليها اسلوب انت تستفيد بيه في حياتك. طيب جميل جدا. احنا كده فهمنا ان احنا بنحط مصادر على الشمال وبنتكلم مع المصادر دي في الشات، وفي الاستوديو بنخرج مخرجات. المخرجات دي ممكن تكون صور، فيديوهات، صوتيات، ايا كان نستفيد منها وناخدها بره. طيب ايه العيوب بقى بتاعه الموضوع ده؟ يعني الموضوع ده زي ما احنا واضح قدامكم كده ان هو حولنا من الفوضى الى تنظيم وبشكل يعني منظم جدا. طيب العيوب بتاعت الموضوع ده إيه؟ في قيود فنية. يعني انا هنرجع تاني، بس خلينا طالما قلنا العيوب عشان نبقى واخدين بالنا قبل ما نخش في النقطة اللي بعد كده. النوت بوك ال ام ما اقدرش اربطه بحاجه، هو منعزل على نفسه. كل نوت بوكايه ماسكه مصادر بتكلم جواها وبطلعها
في صور سواء شات بيخرج لي حاجه انا بعرفها، او سواء ملفات صوتيه وفيديوهات والكلام ده، اخرجها استخدمها او اذاكر بيها او اسمعها او الكلام ده كله، او احضر نفسي. وليه حل على فكره، بس يعني ده عيب من عيوبه، ولكن ليه حل هقول لكم عليه. سقف المصادر والانواع. ان هو يعني في بعض الملفات هو ما بيقدرش يدعمها، ولكن الاكسل هو فعلا ما كانش بيدعم ملفات الاكسل، ولكن هو مؤخرا بقى بيدعم ملفات الاكسل، ولكن الحد الاقصى بتاعه 50 مصدر فقط للبرنامج بالباكج المجاني. لكن انت لو عايز اكتر من 50، ما اعرفش انت ممكن تستخدم 50 اكتر من 50 مصدر في ايه، لو انت عندك مصادر كتير، ملفات شركة مثلا، او ملفات الجيم بتاعك، او ملفات عملاء، او ملفات مطعم، او انت عندك حاجة ملفاتها كتير جدا، ممكن تستخدم المدفوع بيديك 300 مصدر. غياب التوثيق او غياب الربط، يعني انا ما اقدرش اديله اي بي اي، ما اقدرش اديله ربط، ما يقدرش يديني تنسيقات اكاديميه جاهزه ممكن يعملها، ودي مش هنحتاجها يعني في الموضوع بتاعنا قوي. في يعني منافسين لنوت بوك ال ام، يعني بدايل في يعني ممكن شات جي بي تي لو رفعت له ملف واتكلمت معاه فيه هيعمل لي زي نوت بوك ال ام، او جيميناي لو انا رفعت له ملف واتكلمت معاه فيه، او لو انا عملت بروجكت وحطيت الملف فيه. بس برضه شات جي بي تي ما عندوش قيود ان هو بيخرج بره الملف، لان هو موديل شات ال ام، مش راج، مش ار اي جي. فهو موديل اصلا بيحب يتكلم وبيحب يديك معلومات وبيحب يرضيك، فطبيعي هيخرج بره الملفات. في بقى يعني ادوات زي نوت بوك ال ام بالظبط، زي اطلس، ده برضه بيعمل مصادر مقفول عليها، لكن هو ما بيعملش توليد للمصادر الوسائط المتعدده زي الصوت والفيديو والبرزنتيشن زي نوت بوك ال ام. محدش بيعمل توليد للاستوديو والحاجات دي زي نوت بوك ال ام. اوبسيديان ده برضو بيعمل برضو زي نوت بوك ال ام، ولكن برضو ما بيعملش وسائط متعدده، وما فيهوش منع برضو مباشر للهلوسه، برضو ساعات بيهلوس، ولكن اطلس اكتر واحد بيمنع الهلوسه. الخصوصيه اوبسايدن بيشتغل اوف لاين تماما، ما بيشتغلش اونلاين، يعني تقدر تشتغل بيه ومفيش نت، لكن بقيه البرامج بما فيهم نوت بوك ال ام ما تقدرش تشتغل من غير نت. طيب، نقدر نتغلب على موضوع ان البرنامج ما بيشتغلش او منعزل ومقفول على نفسه ازاي؟ اقدر اتغلب عليهم بطريقتين، والطريقه الثانيه جامده جدا وصايعه جدا جدا جدا، اللي بيستخدمها دلوقتي يعني ناس قليله جدا. انا بصراحه يعني. تعالى الطريقه الاولى، لو جينا فتحنا شات جيميناي، اسف، لو جينا فتحنا جيميناي عادي جدا، وجينا عملنا هنا في الادوات، هنلاقي هنا نوت بوك ال ام. طب لو جينا فتحنا نوت بوك ال ام هنلاقي كل النوت بوكس اللي احنا كتبناها في حياتنا. انا هجيب الفيزياء الحديثه اللي احنا عاملينها من شويه، وجيت هنا وعملت له اد، هو هنا المرجع بتاعه بقى النوت بوك بتاع الفيزياء الحديثه. طيب، وانا لما اجي اتكلم معاه هنا شات، هتفرق ايه من ان انا اتكلم شات هنا؟ يعني ايه الفرق بين ده وده؟ الفرق ان فيسبوك ال ام الشات بتاعه هو ما عندوش اي ثقافه خارج الموضوع ده، فتلاقي كلامه جاف، ما بيهزرش، ما بيهرجش، ما بيقترحش عليك اي اقتراحات غير جوه الموضوع، ما بيعرفش يكتب بوست، ما بيعرفش يكتب سكريبت، ما بيعرفش يحط اللغه البشريه، ما بيعرفش يعمل ستوري تيلينج، ما بيعرفش يعمل الكلام ده. جيميناي بيقدر يعمل ده. فهنا انا بقدر اخد من الملف ده معلومات، ولكن نسبة الهلوسة هنا ممكن تيجي، يعني ما نقدرش نضمنها، لأن هو بياخد من الملف ده، وفي نفس الوقت بياخد من قدراته كموديل لغوي بيتكلم عموما، بيبحث مصادره من على النت ومن على كل حتة في موجود يقدر ايديه طولها، فهو هيجيب لك معلومات عن الفيزياء من اي مكان تاني بالاضافه للملف ده. بنعمل ايه عشان نتقيد بالموضوع ده؟ يعني انا مثلا ممكن استفيد من الملف ده بان انا اجي اعمل اورنج، اقول له صمم لي بوست، صوره بوست
بوست عن معلومة في الملف، هو هيدور لي على معلومة ويصمم صورة، بس أنا ما اضمنش إن الصورة دي من جوه الملف، ممكن يكون المعلومة دي هو مهلوس فيها وجايب لي آلي من بره، أو ممكن إن أنا مثلا أو أطلب منه يعمل لي سكريبت فيديو من المكان ده، هيعمل سكريبت فيديو جامد جدا وحلو قوي وشيق جدا، بس المعلومات اللي جواه مش مضمونة إنها تكون من نوت بوك الام 100%. هو طلع لي هنا أهو تنوع الخضر في مصر القديمة والعيش الشمسي، عمل لي صورة لطيفة من الموضوع من غير ما أنا أقعد بقى أهري وأقول له اتكلم عن تاريخ مصر في احنا طبعا الفيزياء النوت بوك الفيزياء ما كملناهوش، مسحنا الملفات بتاعته وحطينا ملفات الاكلات المصريه، فهو تحول لكن هو ما غيرش اسمه. احنا ممكن نعمل رينيم من هنا، نقدر نمسح الاسم ونغير الاسم بتاعه، فطلع لي الصوره. طب انا عايز صمم لي، اكتب لي سكريبت فيديو قصير عن الموضوع، تمام، هيعمل لي فيديو سكريبت فيديو، بس انا مش ضامن بنسبه 100% ان المعلومات تكون طالعه من نوت بوك الام. طب الحل ايه؟ حل برضه في جيميناي، ولكن خلينا نشوف كده السكريبت اللي طالع منه. صورة سريعة، نص على الشاشة، فكرة إن المصريين محتاج النضارة، أنا مش شايف من غير النضارة. بس أنا ما بحبش أعمل فيديوهات بالنضارة الحقيقة. المصريين القدماء كانوا بياكلوا عيش واحد بس، ده غلط تماما. انتقال سريع للصورة، القدماء المصريين ابتكروا أكتر من 42 نوع من الخبز، أشكال وأحجام ومكونات مختلفة، وكمان العيش الشمسي الصعيدي اللي لسه موجود النهارده جذوره فرعونية قديمة جدا. طبعا الموضوع ده عام، عادي، ما عنديش مشكلة إن جيميناي يجود فيه، لكن لو جينا بقى نتكلم في ملفات شركة، ملفات عملاء، ملفات دراسة، ملفات بحث علمي، رسالة ماجستير، رسالة دكتوراه، لا هنا يعني مفيش مساحة للهلوسة. فأنا بعمل إيه بقى هنا في الحالة دي؟ بخش على حاجة جميلة جدا اسمها إيه؟ جيميناي جيمز. اللي ما يعرفش جيميناي جيمز دي عاملة زي البروجكتس بتاعت شات جي بي تي، او السكيلز بتاعت الكلود، او الكاستم جيت، كاستم جي بي تي في العموم، يعني كاستم مطبوع كاستم اقدر اخليه ما يخرجش براه بالتعليمات اللي انا هديها له. جيمز يتميز بحاجات كتير قوي مش موجوده لا في شات جي بي تي ولا في كلود، هوريها لكم. خلينا كده نعرف ان جيمز فيه منه نوعين، نوع ميني اب كده بعمل زي ابلكيشن كده، وفي نوع تاني خلينا اللي هو الماي جيمز، يعني دول بتوع جيميناي واقدر اعمل واحد زيهم، والماي جيمز خلينا في ماي جيمز. نعمل نيو جيمز طلع لي كده حاجه زي كاستم جي بي تي اللي احنا عارفينها. خلينا نقول ان احنا هنسميه الاكلات المصريه، وهنوصف الوصف ده مش مهم الوصف، خلينا دلوقتي الانستراكشن. التزم بالمصادر التي لديك في أي طلب أطلبه منك. فهنا أنا كتبت الانستراكشنز أو التعليمات بتاعت الجيم دي، وهنا هاجي اقدر اخلي الجيم دي كريت ايمج بس بتعمل صور، اقدر اخليها بتعمل كانفاس، اقدر اخليها بتشتغل في الديب ريسيرش بس، او اسيبها كده ايه، مش هحددها دلوقتي، او مش في الجيم دي. طيب اقدر النولج بقى بتاعه الجيم ده، النولج بتاعه يجي منين؟ نوت بوك الام. هفتح نوت بوك الام، اخد الفيزياء الحديثه اللي هي بقت الاكلات المصريه، وادوس اد. هنا هو دخل نوت بوك الام از ريفرنس موجود في الجيم دي او الجوهره بتاعت جيميناي دي، وهدوس سيف. خلاص هعمل ستارت شات كده، انا دخلت جوه الجيم نفسها، يعني انا بكلم جيميناي بس جوه الجيم بتاع جيميناي اهي بقت موجوده هنا اهي على الشمال، في تحت التبويب بتاع جيمس. اقدر بقى اتكلم معاه هنا، اقول له اعمل لي صوره او سكريبت او بوست او مخطط او استراتيجي
او اي حاجه ممكنه من غير ما ادرب آه، البيم دي على الفريم ورك بتاع السكريبت. لا، هو خلاص هو جيميناي شاطر وفاهم وبيقدر يعمل فريم ورك بتاع سكريبت. جيميناي شاطر وفاهم ويقدر يعمل بوست ويكتب البوست احسن من الشات بتاع نوت بوك ال ام. فانا هنا بس اديته الانستراكشن او تعليمات ما تخرجش بره المصادر اللي انا مديها لك، فهو مش هيخرج براها. بالتالي اقدر اعمل اوتوميشن من ات ان بقى او زيبير او ميك ايا كان. هنا نوت بوك ال ام قلنا من عيوبه ان هو ما بيعملش اوتوميشن، ما بيتعملش عليه اي بي اي، ما بيقدرش يتربط باي برنامج تاني. لكن جيميناي اقدر اخد منه اي بي اي واقدر اربطه ان انا مثلا اقول له كل يوم الساعه كذا اكتب لي بوست من الجيم دي، اكتب في الجيم دي شات رساله مكتوبه، اكتب لي بوست عن اول اكتب لي 10 بوستات في الشهر وابعتهم لي وات ايفر. طبعا الاتمته فيها ان انا ممكن استفيد بيها ان انا اقرا الايميلات اشوف الاخبار ويتحولوا لاداه ذكاء اصطناعي. اداه الذكاء الاصطناعي دي اكتب عنها، ولكن اداه الذكاء الاصطناعي بتبقى شامله وعامه، فشات جي بي تي جيميناي كلود ايا كان فيهم هيكتب بمزاجه عن الموضوع فمن غير قيود. لكن البيم ميزتها ان انا هنا بعمل له قيود وقيود حلوه قوي، يعني حتى اقدر اديله ستايل الرسم للصور، كريس الصور هو يعملها لي من على الجيم دي على طول. بمجرد بس ما انا اكتب له معلومه صغيره كده هو يعمل لي الصوره بالستايل بتاعي بالالوان بتاعتي بالخطوط بتاعتي، كل حاجه انا مدربه عليها. فده موضوع ربط جيميناي بجيم و... وده اللي بيخليني استفيد من حته الاتمته الشامله عن طريق الكاستم جيمز او الاوتوميشن اللي داخل فيه الاي بي اي بتاع جيميناي او اي اداه من ادوات الذكاء الاصطناعي. اللي انا اخترت هنا جيميناي عشان هو اللي مربوط بنوت بوك ال ام. فانا اقدر استفيد بالقصه دي في ايه؟ اقدر استفيد حاجات كتير زي ما قلت صناعه المحتوى، زي ما قلت الدراسه، زي ما قلت المذاكره، زي ما قلت التحضير الريسيرش. الكلام ده كله اقدر ارفع ملازم بتاعتي مثلا، ونعمل توليد خرائط ذهنيه، نعمل تحويل منهج البودكاست، وممكن اعمل اسئله اكلم يعني اسال بيها نفسي اختبر معلوماتي. اقدر اعمل انا صحفي اجمع بيانات ومعلومات اخد منها مقولات معينه، اسجل مؤتمرات، اسجل ندوات، واشوف اما اروح البيت ادي التسجيل لنوت بوك ال ام واشوف كده مين اتكلم امتى وفين واتكلم عن ايه وكل واحد قال ايه ومين الحضور. اقدر اعمل شغل الصحافه ده ممكن اعمل منه حاجات كتير جدا. خلينا كده نرجع لنوت بوك ال ام ونشوف هو عمل لنا ايه في الحاجات اللي احنا طلبناها منه، ونديله واحد ريفرش كده يمكن مهنج ولا حاجه. لان طلع لي اهو انا طلبت منه ده كده رمز الانفوجراف. فانا طلبت منه انفوجراف. خلي بالكم ان انا ما حددتش اللغه، انا دوست على طول فهو هيطلعها لي هنا باللغه العربيه لان انا الديفولت بتاعها كان اللغه العربيه المصريه كمان. اداني انفوجراف سريع كده. نوت بوك دليلك الشامل لتحويل زحمه المصادر، زحمه دي مصريه يعني، زحمه المصادر لمخرجات ابداعيه. ومديني كده شويه حاجات لو انا اديت قيود وتعليمات في الانفوجراف ده اعمله بطريقه احترافيه، اعمله بطريقه حديثه، اعمله بطريقه كولاج ورقي، رسومات كرتوني انمي، هيطلعوا لك بالشكل اللي انت عايزه. عايز اعمل بيانات، بارتس، بارز، جرافس للبيانات دي، ممكن اطلب ده منه يعملها لو عندي المصادر فيها بيانات تسمح بده. موضوع الاختبار طلع لي الاختبار اهو هنشوفه مع بعض. كل سؤال اللي تقدر ترفعها في نوت بوك ال ام، ايه هو الحد الاقصى لعدد المصادر اللي تقدر ترفعها في نوت بوك ال ام. فهو هنا احنا تقريبا خلاص بقى احنا مذاكرين في النسخه المجانيه يبقى 50. اداني هو اخضر برافو عليك اعمل نيكست. فاسئله، بعمل اسئله اقدر اختبر بيها نفسي او الطلبه بتوعي او ايا كان. اقدر استخدم ده ايه ده التيبل الداتا تيبل. انا طلبت منه داتا تيبل ما حددتلوش اي حاجه هو عمل لي جدول
انا اقدر اعمل اكسبورت از شيت او تو شيت، واقدر اخد الجدول ده احطه في اي ملفات انا عايزها او عايز اعمل بيها اي حاجه. وكمان هو هنا طلع لي الفلاش كاردز اللي احنا قلنا عليها. تعال نشوف شكلها كده. انت بتيجي تفتح هنا دي كده بيفتح لك الحاجه كلها على بعض يعني. فنوت بوك ايه هو تعريف اداه نوت بوك ال ام؟ انت بتقول والله تعريف نوت بقى دي اداه من نوت بوك ال ام تشتغل على المصادر كذا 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 كذا، فبتدوس صح فبيجيب لك السؤال اللي بعده. ايه نظام الراجل اللي بيشتغل بيه نوت بوك ال ام؟ نظام الراجل اللي هو الاسترجاع المعزز، فبتدوس صح يجيب لك اللي بعده وهكذا. خلاص. حاجه لطيفه يعني. ممكن نشتغل بيها، نختبر نفسنا بيها. الريبورت احنا طلبنا منه ان هو يعمل ريبورت بس ما كتبنالوش ايه هو الريبورت، فهو لخص كل المصادر في ريبورت مكتوب. اقدر اعمل له يعني كوبي، اقدر اعمله كوبي وانسخه في ملف وورد او في ملف ايا كان. طلع لي ريبورت كامل متكامل عن كل حاجه. لو انا عايز اديله تفاصيل اكتر نقدر نعمل ده. في النهايه يعني استخدامات نوت بوك الام كتير. انت فصلها على مزاجك، على استخداماتك، على طريقتك، على حياتك، على اسلوب تفكيرك وترتيب دماغك. نقدر نستفيد منه جدا. انا بستفيد منه شخصيا في حاجات كتير. ربطه مع جيميناي وجيمس حاجه رائعه فوق الخيال. الاوديو اوفر فيو حاجه جميله جدا تقدر تستخدمها في اي وقت في اي مكان. تسمع في ودنك تسمع حاجه انت كنت عايز تعرفها، حاجه عايز تذاكرها عايز تحضرها. البرزنتيشن حاجه كويسه جدا. تقدر كمان تفتح البرزنتيشن دي وتقدر تعدل عليها. هي خلي بالكوا هي صور يعني، ما تقدرش تاخدها على باوربوينت مثلا وتشيل الكلام ده او تعمل عليه تعديل او تشيل الصوره دي او الكلام ده. لا، هو للاسف هي صور عشان دي معموله بالنانو بنانا، لكن تقدر تعمل ريفايز. يعني زرار هنا اهو تاني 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 نفتح البرزنتيشن اهي نكبرها عشان نشوف. تقدر تعمل هنا زرار ريفايز ده، تقدر تدوس عليه وتكتب التعديل اللي انت عايزه. وفي الصفحه دي يعني مثلا نشيل لوجو نوت بوك ال ام وحط لوجو جوجل مثلا. هو هنا حاطط لوجو مش عاجبني. التانية دي مش عايز فيها حاجة. التالتة دي مش عايز شيل الكلمة اللي بالأحمر مثلا، يعني شيل الكلمة اللي بالأحمر. التالتة دي غير العنوان. غير العنوان بشكل تاني. تعالى دي خلي الستايل مجسم. اقدر اعدل في اللي انا عايزه. تعالى دي شيل العداد وحط ساعة رملية. تمام. خلاص ماشي. انت امسك سلايد سلايد كده وعدل اللي انت عايز تعدل فيه ودوس جنريت ريفايزد ديك. هيعمل جنريشن للاخطاء بس اللي انت حددتها له وبيعدل عليها و يديك النتيجه في الاخر. طب انا حابب اعدل بشكل افضل من كده، خد البرزنتيشن وديها على كانفا. تقدر من كانفا في تعديلات بسيطه كده زي ان انت تعمل اريز وتمسح. ممكن تسحب الفونت نفسه وتغيره. مش دايما بيبقى سليم يعني، بس تقدر تعمل ده. حابب تعدل اكتر واكتر خش على فوتوشوب وعدل. عندك الادوات كتير اللي تقدر تعدل بيها، بس عشان تعدل البرزنتيشن واسرع طريقه واسهل طريقه ان انت تديله برومبت قوي جدا وتخش تعدل في نوت بوك ال ام نفسه مش في اي اداه تانية. ده افضل واسرع طريقه. وبالمناسبه هو دايما غلطاته بتبقى في الكلام العربي. انت لو هتعمل برزنتيشن بالانجلش اتاكد ان من اول واحده هتطلع مش هيبقى فيها غلطات بنسبه 95% يعني. مشاكل الديفوهات دايما بتبقى في العربي. حرف زاد، حرف نقص، كلمه اتكررت، كلمه فيها حاجه غلط. هي دي كل مشاكل
التعديلات اللي في السلايد بتاعت البرزنتيشن. هنستنى شويه كده اشوف اوريكم التعديلات اللي حصلت بقى شكلها عامل ازاي، وننهي بعد كده الحلقه. طيب هو عدل هنا خلاص، تعالى نشوف كده بقى عمل ايه. احنا فعلا طلبنا منه ان هو يشيل نوت بوك، اللوجو بتاع نوت بوك ال ام، وشاله وحط جوجل بداله. وقلنا له ايه تاني؟ يشيل ال الكلام اللي بالاحمر، ما شالوش. نقدر نعدل تاني ونشوف ليه ما شالوش، يعني يمكن احنا كتبنا غلط. تعالى نخليه يقول شيل الكلمة اللي مكتوبة فيها كذا كذا كذا. قلنا له ايه تاني قلناه؟ انا قلت له اعمل حاجة بال3 دي تقريبا. قلنا له شيل هنا وحط ساعة رملية، عمل ده فعلا. وقلنا له ايه تاني؟ يعني هو عدل بشكل كويس جدا، نقدر نستخدمه في الحياة الطبيعية بتاعتنا وفي دراستنا وفي شغلنا بشكل قوي جدا. انا بشكرك جدا ان انت وصلت لغايه هنا واستفدت من اللي انا قلته. اتمنى ان انت تكون استفدت. نوت بوك اللي اداه قويه. في ادوات تانية هشرحها الحلقه الجايه، استنونا عشان هشرح جيميناي جيمز بتفاصيل اكتر وكل حاجه تخصه. كريم جدا، انا محمد عبد الستار، اتشرفت بيكم.